السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي نوفوتي ديال لا لوا فينانس 2020، يعني اشنو هما الحوايج الجداد اللي جاو في لا فيسكاليتي في 2020. وان شاء الله باش نديروا هاد لي نوفوتي غنحاول ندير واحد السلسله ديال لي فيديو، يعني ماشي نجمع كلشي في فيديو واحد، وكل فيديو غادي نحاول نحطوا فيه واحد لابارتي من هذوك الحوايج الجداد اللي كاينين في 2020. تمارش بالنسبه للناس اللي باقي ماشي ابوني في لاشين غتهبط لتحت غتابونا معنا باش تشوف لي فيديو اللي جايين من بعد ان شاء الله. يعني اليوم ان شاء الله غادي نبداو باول اول امبو اللي هو لامبو سور لي سوسيتي. بالنسبه لامبو سور لي سوسيتي غادي نشوفوا واحد 4 ديال لي بوين برينسيبال اللي هما تبدلوا. يعني هاد 4 ديال لي بوين برينسيبال هو لو شونجمون دو طو دو باريم ديال ليس، يعني الباريم ديال ليس تبدل في 2020. لو طو ديال 17.5 تبدل ولا 20%. لو بوا 2 هي la convergence progressive vers un taux unique concernant le chiffre d'affaires réalisé par les sociétés industrielles au titre de leur vente locale et à l'export. بالنسبه لهاد لو بوا باش نفهموها مزيان غادي نحاول ندير معكم اشنا هو هاد لو كا سبيسيفيك ديال لي سوسيتي اندستريال، وانا نحاول نديرو بحال دي زيكزامبل باش تفهموا هاد لو كا مزيان. ابري ندوزو لو troisième point اللي هي l'amélioration du régime fiscal applicable aux sociétés sportives. بالنسبه للسوسيتي سبورتيف حتى هما الريجيم ديالهم تبدل بالنسبه ل 2020. نشوفوا شنو هما الحوايج اللي تبدلوا فيه. نشوفوا رابع حاجه اللي هي لا ريفيزيون دو ريجيم فيسكال ابليكابل aux sociétés ayant le statut Casablanca Finance City، يعني حتى هما تبدل لو ريجيم ديالهم في 2020. نشوفوا اشنو تبدل فيه. بالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نديروا لي دو بوين بروميير ان شاء الله. نبداو بالنسبه للشونجمون ديال الباريم، هو سهل. يعني بالنسبه ل 2019 كان عندنا لو باريم هو هذا، كان عندنا لو باريم اللي نقدروا نسميوه انترميديير ولا لوطو انترميديير هو 17.5%، وكان عندنا لوطو مارجينال يعني لو سوبيريور كيتسمى لوطو مارجينال اللي هو 31%. تمارش بالنسبه للوطو جديد ديال 2020 يعني بلاصت 17.5 ولات فيه 20%. هذا في لو كا نورمال، يعني اي سوسيتي نورمال غتابليك عليها هذا الباريم. وعندك هنايا البينيفيس قل من 300,000 كتابليك عليه 10%، ما بين 300,000 ومليون درهم يعني كنهضر على لو بينيفيس كنابليكيو عليه 20%، يعني داك المونطو ديال البينيفيس فوا 20% موان لو سوما ديدوي ديال 30,000. بالنسبه الا كان عندك لو بينيفيس اكثر من مليون يعني كناخذوا هذاك البينيفيس ديالك كنضربوه فوا 31% وكنقصوا لا سوم اديدوي اللي هي 140,000 درهم. يعني هذا في لو كاد جينيرال ديال لو سوسيتي نورمال سامارش. بالنسبه كاين دي سوسيتي اللي عندهم البلافون، يعني ما كيفوتوش لوطو انترميديير، يعني كيكون عندها يا مع 10% يا اما 20% ماكسيموم، ما كتكونش عندها 31. لو كاد ديال هاد لي سوسيتي هما لي سوسيتي اللي كيديروا ليكسبور، يعني لي سوسيتي اللي كيخدموا اللي كيديروا ليكسبورطاسيون ديال لا مارشانديز ولا ديال لي سيرفيس على ليترونجي. كاين عندنا لي سوسيتي اوتيليير et les établissements d'animation touristique، يعني اي حاجه اي سوسيتي كتخدم في التوريست ولا عندها شي اوتيل ولا مثلا كدير اجونس دو فواياج ديال اجونس دو فواياج ديال توريست عندها البلافون ديال 20%، يعني لوطو ديال ليس الماكسيموم كيوصل 20%. كاين عندنا لي زانتربريز مينيير يعني اللي كيخدموا في المين في المعادن. كاين لي زيتابليسمون بريفي دونسينيومون يعني مدرسات ديال القرايه بريفي ولا واحد سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل. لي سوسيتي سبورتيف تا هما البلافون ديالهم 20% ابارتي ديال 2020. بالنسبه لي زيكسبلوطاسيون اغريكول يعني تقدر تكون عندك واحد الفيرما وكتخدم فيها كتسمى اكسبلواتور اغريكول اكسبلوطاسيون اغريكول، تا هما عندهم الماكسيموم ديال لوطو ديال ليس هو 20%. هادشي بالنسبه للبروميير بوين. وبالنسبه لا دات ديال لي في يعني امتى غتابليكاو هاد لي طو. هاد لي طو غيتابليكاو ابارتير ديال لي زيكزيرسيس اوفير من 1 جانفي 2020. يعني واش انا ابليكيو هادشي على لو ريزولطا فيسكال ديال 2019؟ لا، انا ابليكيو هادشي على لو ريزولطا فيسكال ديال 2020 ان شاء الله، يعني من هنا ل 2020. ندوزو لا دوزيام بوين اللي هي لا كونفيرجونس بروغريسيف فيا ان طو اونيك كونسيرني لو شيفر دافير بالنسبه لي سوسيتي اللي هي اندستريال. بالنسبه هاد هاد لو شونجمون دار باش يدير واحد لاميليوراسيون او نيفو ديال السيكتور اللي هو لاندستري، يعني باش يشجعوا لي سوسيتي يخدموا اكثر على
الدومين ديال لاندستري كيعطي دائما la loi de finance كيعطي دي زافونتاج لواحد الميدان اللي كيبغي يشجعو سواء لاغريكولتور سواء لاندستري. في هذا لوكا هذا العام عطا واحد لافونتاج لي سوسيتي اللي هما اندستريال. اشنو هو هذا لافونتاج؟ لا rédaction de taux marginal de barème de l'IS de 31 vers 28 يعني هما au lieu انه يخلص مثلا اللي كان عنده لو بينيفيس اكثر من مليون يخلص واحد لوطو ديال 31 كيخلص 28%. يعني هاد لافونتاج s'applique aux sociétés exerçant une activité industrielle. يعني خاصها دير واحد لاكتيفيتي اللي هي اندستريال اللي كيكون فيها لا ترانسفورماسيون يعني اشان ماتيير بروميير ترانسفورماسيون باش يخرج لنا واحد البرودوي فيني. Le titre de leur chiffre d'affaires réalisé localement يعني 28% كتابليكا ليك على لو شيفر دافير اللي دخلتيه من واحد لاكتيفيتي اللي هي اندستريال وبعتيه لوكالمون في المغرب. سامر يعني الا بعتيه على الاكسبورت كاين واحد لوطو اخر اللي كيتستعمل à l'exclusion de celle dont le bénéfice net égal ou supérieur à 100 millions. يعني الا كان تي واحد لا سوسيتي اللي هي اندستريال وعندك البينيفيس ماشي الشفر دافير عندك البينيفيس اكثر من 100 مليون ديال الدرهم اكثر من 100 مليون ديال الدرهم في هذا اللوكا كتخلص على حساب هذاك لو باريم نورمال يعني لو باريم اللي فيه لوطو مارجينال اللي هو 31%. يعني الباريم جديد ديال هاد لي سوسيتي اللي هما اندستريال يعني حاولوا تفرقوا ما بين جوج ديال لي باريم حيت مختلفين. الباريم الاول بحال مثلا المونطو اديدوير هنا كان فيه 140,000 هنا المونطو اديدوير هي 110,000. عندك هنا لوطو تبدل عوض 31 ولا فيه عوض 31 ولا فيه 28. هنا كاين عندنا لو شيفر دافير الا كان غير كيفوت مليون كيولي كتابليك عليه 31. هنا لا ما بين مليون يعني مليون واحد وقبل من 100,000 درهم يعني الا حيت الا فتي 100,000 درهم في لو بينيفيس كيتابليك عليك لو باريم اللي هو ديال 31 اللي فيه لو طو مارجينال ديال 31. سا مارش. بالنسبه ل كونسيرن لي سوسيتي اندستريال يعني اللي كتعندها واحد لا سوسيتي اللي هي اندستريال وكدير جوج ديال لي زاكتيفيتي كدير لاكتيفيتي اللي هي اندستريال وكدير معها واحد لاكتيفيتي مثلا ديال النيغوس يعني اون اوتر اكتيفيتي اللي ماشي اندستريال. هذاك لوطو ديال 28% كتابليك على لا بار ديال لا بارتي اندستريال. معناتها نشوفوا ليكزارسيس باش تفهموا لو سو ديال لو ريزولطا ديال 100,000 حتى هو كناخذو بعين الاعتبار غير بالنسبه لاكتيفيتي اللي هي اندستريال. نشوفوا دي زيكزامبل نشوف ثلاثه ديال لي زيكزامبل باش تفهموا مزيان هاد القضيه. نبداو بالاكزارسيس الاول اللي هي لو كا ديال واحد لا سوسيتي اكزيرسون اونيكمون اون اكتيفيتي اندستريال يعني كتخدم غير لاكتيفيتي اندستريال وحده. واحد لا سوسيتي اكس اللي تكريات في 11 جوان 2014 كدير واحد لاكتيفيتي اونيك ديال لاندستري وكتبيع الشفر دافير ديالها كامل في المغرب يعني شفر دافير لوكال. La déclaration de résultat fiscal de cette société souscrit le 31 mars 2021 يعني في ديك الساعه فاش غادي نبغيو نديكلاريو الريزولطا ديال 2020. وبالنسبه للريزولطا ديال 2020 خرجوا لينا في هاد الحوايج لو شيفر دافير طاكس اللي هو 120,000 درهم وكان عندنا واحد لو بينيفيس نيت ديال 30,000 ولا 30 مليون درهم 30 مليون درهم. بالنسبه لهاد لو بينيفيس نيت الا كانت عندك ديما واحد ليكزارسيس ولا واحد لوكا ديال واحد لا سوسيتي عندك لو بينيفيس نيت ديالها وكدير لاكتيفيتي اندستريال كنجي كنقارن هاد لو بينيفيس مع المونطو ديال 100,000 درهم باش نشوف اين باريم غادي نستعمل واش غنستعمل لو باريم اللي فيه لو طو مارجينال هو 28% ولا لو طو مارجينال هو 31%. يعني في هاد لوكا باقي ما وصلاتش 100,000 درهم يعني كان غادي نستعملو لو شيفر دافير عفوا نستعملو لو باريم اللي فيه لو طو مارجينال ديال 28%. اول حاجه غنحسبوا الكوتيزاسيون مينيمال نورمال يعني كناخذوا الشيفر دافير يعني البرودوي ديالها فوا لو طو ديال الكوتيزاسيون مينيمال كتعطينا المونطو ديال الكوتيزاسيون مينيمال. ابري كنمشيو نحسبوا لي اس دو. كيفاش غنحسبوا لي اس دو؟ غادي نحسبوه عن طريق هذاك لو باريم يعني ناخذوا هذاك المونطو ديال 300,000 درهم نضربوه فوا 10% داكشي اللي خاصو باش يوصل مليون يعني اللي هو 700,000 درهم فوا 20 يعني لوطو جديد بلس داكشي اللي بقى يعني لي سور بلس فوا 28% وكتعطينا هاد لو مونطو. ولا يعني الكالكول اللي هو فاسيل اللي حسن تستخدم به هو لو كا الثاني كناخذوا الريزولطا ديال لا سوسيتي كنضربوه فوا لوطو موان لو سوم ا ديدوير يعني كناخذوا
30,000 مليون كنضربوه في 28%، كنديرو ليه ناقص لو سوما ديدوي اللي هي 110,000 درهم، وكتعطينا المونطو ديال ليس دو. نورمالمون خاصنا نديرو لا كومباريزون ما بين لا كوتيزاسيون مينيمال وهذا كيتسمى ليس تيوريك، وكناخدو لو سوبيريور، يعني هذا هو لو سوبيريور هو اللي غيكون ليس دو بالنسبه لهاد لا سوسيتي. ندوزو لو كا نيميرو 2 بالنسبه لهاد لو كا الثاني، اللي هو واحد لو كا ديال واحد لا سوسيتي اللي كدير لاكتيفيتي اندستريال ومعها واحد لاكتيفيتي اخرى اللي هي دو نيغوس، يعني اشا اي ريفوند. يعني هذا لو كا الثاني عندنا نفس لو شيفر دافير، عندنا نفس لو ريزولطا نيت، ولكن هنا غناخدو لي دوني ديال لاكتيفيتي اندستريال بوحدها، وناخدو لي دوني ديال لاكتيفيتي دو نيغوس بوحدها. بالنسبه لاكتيفيتي اللي هي اندستريال كنشوفوا لو شيفر دافير ديالها، يعني شحال غياليزات من لو شيفر دافير في هاد لاكتيفيتي اللي هي اندستريال. من بعد كنمشي كنحسب بحال قلتي كيتسمى لو كود بار. شنو هو لو كود بار؟ هو لو بورسونتاج دو لاكتيفيتي اندستريال بارابور ا لاكتيفيتي توتال دو لانتربريز، هذاك هو لو كود بار. بالنسبه لهنا الشيفر دافير ديال لاكتيفيتي اندستريال كياخذ 71% ديال لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي. كنمشيو كنحسبوا لو كود بار ديال لاكتيفيتي دو نيغوس، عطاونا لو شيفر دافير ديال بالنسبه لهاد لو شيفر دافير لوكال والشيفر دافير لوكال بالنسبه للشيفر دافير عفوا بالنسبه للشيفر دافير لوكال ديال لاكتيفيتي اندستريال والشيفر دافير لوكال ديال لاكتيفيتي دو نيغوس، هما كيكونوا دي دوني سا مارش. كنجي كنحسبوا الكود با ديال لاكتيفيتي ديال النيغوس، كتعطينا هي 30% ديال بارابور على لاكتيفيتي توتال ديال لانتربريز. بالنسبه للشيفر دافير اللي درناه بالنسبه لهاد لاكتيفيتي اللي هي اندستريال غادي نحسبوا عليها بارابور لو باريم اللي هو اللي فيه لو طو مارجينال ديال 28%. وبالنسبه لهاد لاكتيفيتي دو نيغوس غادي نحسبوا ليس بارابور لو باريم اللي فيه لو طو مارجينال هو 31%. تماش نمشيو دابا نديرو لي كالكول. من بعد ما نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال بحال الكال الاول غادي نحسبوا المونطو ديال ليس. باش نحسبوا المونطو ديال ليس تيوريك كنحسبوا ديتيرميناسيون دو ليس كوريسبوند او شيفر دافير ريلاتيف à l'industriel، يعني داكشي اللي هو اندستريال كنحسبو بوحدو. كناخد المونطو ديال كناخد المونطو ديال لو ريزولطا نيت اللي غتكون نورمالمون هي لو ريزولطا فيسكال في الاخر، يعني ملي كنجيب لو ريزولطا فيسكال كنضربها فوا لو طو ديال 28% حيت لاكتيفيتي اندستريال، موا لو سوم ا ديدوير كنضربها فوا 70% حيت لاكتيفيتي اندستريال كتعتبر شاده 70% ديال لاكتيفيتي توتال. كنمشي كنحسب ديتيرميناسيون دو ليس كوريسبوندون au chiffre d'affaires relatif au négoce، يعني ليس ديال لاكتيفيتي ديال النيغوس. نفس البلان كناخد الريزولطا نيت فوا لو طو اللي هو 31 موا لو سوم ا ديدوير وكنضربو فوا 30% حيت لاكتيفيتي ديال النيغوس شاده 30% ديال لاكتيفيتي توتال دو لانتربريز. من بعد كنجمع هاد الجوج، يعني ليس ديال لاكتيفيتي اندستريال و ليس ديال لاكتيفيتي دو نيغوس باش تعطينا ليس ديال هاد لا سوسيتي ساماش اللي هو هاد المونطو. نشوفوا لو كا الثالث اللي هو لو كا ديال واحد لانتربريز اللي كدير جوج ديال لي زاكتيفيتي، كدير لاكتيفيتي ديال لاندستري وكدير لاكتيفيتي دو نيغوس وعندها شيفر دافير لوكالمون وشيفر دافير على ليترونجي، يعني كدير واحد لابارتي دو شيفر دافير في المغرب وواحد لابارتي كديرها على برا على ليترونجي. بالنسبه للشيفر دافير نفس لو شيفر دافير نفس البينيفيس نت، ولكن كيفاش درنا لا رياليزاسيون ديال لو بينيفيس ديفيرون. يعني عندنا جوج ديال لي زاكتيفيتي، لاكتيفيتي اللي هي اندستريال ولاكتيفيتي دو نيغوس. لو شيفر دافير اللي درناه في سميتو هو نفس هذاك ديال ليكزيرسيس الاول 84,000 مليون بالنسبه للاكتيفيتي اندستريال، 36,000 مليون بالنسبه للاكتيفيتي دو نيغوس. وكيفاش دخلنا هاد المونطو ديال الشيفر دافير ديال لاكتيفيتي اندستريال كاين فيه واحد لابارتي ديال جايه من ليكسبور يعني بعدنا على ليترونجي، واحد لابارتي بعدنا لوكالمون، واحد البارتي بعنا لوكالمون ديزولي. وبالنسبه كذلك لاكتيفيتي اللي هي نيغوس كاين واحد البارتي بعنا على ليترونجي اللي هي على ليكسبور، وواحد البارتي بعناها لوكالمون. في هذا لوكا بالنسبه لهذا الشيء كامل اللي بعناه على ليكسبور، يعني هذا المونطو ديال 50 مليون وهذا المونطو ديال 21 مليون غنجمعهم بجوج وغنابليكي عليهم واحد البلافون ديال 20%، حيت لي فوند على ليكسبور البلافون ديالهم هو 20%، ما كيفوتوش 20%. يعني نعاود شيفر دافير يعني لا با، يعني نحسب الكود با عاوتاني نحسب الكود با، يعني لا بارتي ديال شيفر دافير على ليكسبور بارابور على لاكتيفيتي توتال دو لانتربريز، يعني نجمع هاد جوج 50 مليون و 21 مليون
غنشوف البورسونتاج ديالهم وغنابليك هذاك البورسونتاج على لو بينيفيس نيت وغنضربو في 20%. صامارش. غنمشي لهنايا اللي هو لو شيفر دافير لوكال ديال لاكتيفيتي اندستريال. نفس البلان غادي نشوف البورسونتاج ديالو، غنشوف البورسونتاج ديالو، غناخد البينيفيس نيت غادي نضربو فوا لوطو ديال 28% وغادي نضربو في هذاك البورسونتاج ديال لاكتيفيتي اللي هي اندستريال و كنديروها في لوكالمون. نفس البلان غنمشي لهنايا نشوف لاكتيفيتي دو نيغوس، غنحسب البورسونتاج ديال هاد 14 مليون بارابور لو شيفر دافير توتال، غادي ناخد هذاك البينيفيس نيت غادي نضربو فوا لوطو ديال 31% وغادي نضربو في هذاك البورسونتاج ديال 14% ديال 14 مليون. يعني هادشي كامل غادي نديرو هنا باش تفهموا مزيان. اول حاجه كنحسبوا لا بار دو شيفر دافير، ولا كما قلت لكم كنسموه كذلك الكوت بار. هنا الكوت بار ديال الشيفر دافير رياليزي على الاكسبور اللي هي 51 مليون و 21 مليون، كنجمعهم بجوج كنحسب لا بارتي ديالهم لو كوت بار ديالهم بارابور لاكتيفيتي توتال دو لونتربريز. لو فونت على الاكسبور كيشدو 60% ديال لاكتيفيتي دو لونتربريز. نمشيو نحسبوا الكوت بار ديال لو شيفر دافير اللي تباع لوكالمون ديال لاكتيفيتي اندستريال. لاكتيفيتي اندستريال لوكالمون هاد لاكتيفيتي ديال اندستريال واللي فوند لوكالمون شاده 28% ديال لاكتيفيتي دو لونتربريز. من بعد كنشوفوا كذلك ديال لاكتيفيتي دو نيغوس لوكالمون، يعني كنشوفوا لا بارتي ديالها شاده تقريبا 12% في لاكتيفيتي توتال دو لونتربريز. هذا حسبنا دابا لي كود بار ديال كل اكتيفيتي. من بعد كنمشي كنحسب ليس ديال كل اكتيفيتي، يعني بالنسبه ليس كوريسبوندو شيفر دافير على الاكسبور كنابليكي عليه 20%، يعني كندير لو بينيفيس نيت ولا لو ريزولطا فيسكال في الاخر كاع ملي غنجبد لو ريزولطا فيسكال غنضرب فوا 20% البلافون، حيت لي فوند على الاكسبور الماكسيموم البلافون ديالهم هو 20% بالنسبه ليس، يعني لو ريزولطا فيسكال فوا 20% موا لو سوم ا ديدوير وكنضربوه فوا 60 حيت هاد لاكتيفيتي شاده 60% من لاكتيفيتي توتال ديال لانتربريز. غنمشي دابا نحدد ليس ديال لو شيفر دافير لوكال ديال لاكتيفيتي اندستريال. بالنسبه لاكتيفيتي اندستريال كناخدو ريزولطا فيسكال كنضربوها فوا 28% حيت اكتيفيتي اندستريال موا لو سوم ا ديدوير فوا 28% حيت هاد لاكتيفيتي كتمثل 28% من لاكتيفيتي توتال ديال لانتربريز، كتعطينا هاد لو مونطون. من بعد غنمشي نحسب المونطون ديال يس ديال لاكتيفيتي كوميرسيال ولا دو نيغوس لوكالمون، كناخد لو ريزولطا فيسكال فوا 31% حيت هي اكتيفيتي نورمال موا لو سوم ديال اللي هو 140000 فوا 12% حيت كتمثل هاد لاكتيفيتي كتمثل 12% بارابور لاكتيفيتي توتال دو لانتربريز. من بعد كنجمع الثلاثه ديال الاكسبور وديال لاندستري لوكالمون وديال لو كوميرس لوكالمون كنجمعهم باش تعطيني المونطون ديال ليس. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو، ما تنساش تابوني معنا باش يوصلك ديما جديد وبارطاجي مع صحابك باش كلشي يستافد من هذا الفيديو. والله يعاونكم.